السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير نتوما ووليداتكم ان شاء الله صحة جيده. اليوم غنوجد معكم هاد المسمنات المعمرين اللي كيجيو زوينين وساهلين بالخضره، ماشي نيت الوليدات ياكلوا شوية ديال الخضره. هنا عندي العجينة المسمن، عجنتها عادية حطيتها ترتاح ليا، فيها غير شوية ديال الملحة وشوية ديال الخل صافي، وهذا والفرص الحرش عجنتهم وحطيتهم حتى يتسارحوا ليا. وهنا عندي الخضرة اللي غندير في العمارة غنشحرها وغنعمرها معكم. هنا عندي واحد جوج خيزويات كبار حتى ثلاثة على حسب المسمن اللي غديروا. هنا عندي شوية ديال القرعة مكونجله حتى هي راه عندي محكوكه. وهنا شوية الصدر ديال الدجاج مقطع حتى هو مكونجيلي، واحد المعلقة ديال المطيشه المركزة. وهنا شوية ديال الفلفله خضراء وحمراء حتى هي عندي مكونجيه. وهنا التوابل عندي شوية ديال الثومه، بحال جوج درج ديال الثومه محكوكين، شوية ديال الربيع. هنا عندي التحميره ولا البابريكا، هنا الخرقوم او الكركم، هنايا سكينجبير، وواحد راس معلقه ديال البزار، وشوية ديال الملحة. وفي المقله عندي شوية واحد جوج بصلات مشلضين طحنتهم انا بداك الهشور. هنا وغنشحر هاد الخضرة ديالي معكم كاملة، وانتم معايا اخوتي حتى الاخر. وهنا غنبدا نشحر هاد الخضرة اللي عندي، هاد الحشوه اللي غندير في المسمنات. هذا البصيله مع الزيت، شوية ديال الملحة. هنا غندير هاد الصدر ديال الدجاج، هنا ديال القرعة. هنا غنخليهم حتى يطلقوا لي هذا الصدر ديال الدجاج مع القرعة، وعاد نزيد عليهم خيزو. هنا غندير حتى الفلفله معاهم كونجله. وهنا غنغطي عليهم بشي غلاقه ونخليهم حتى يهبطوا لي شوية يذوب الثلج، وعاد نرجع معاكم. وهنا بعد ما طلقت لي داك الصدر ديال الدجاج مع القرعة مع الفلفله هكا تشحروا لي شوية. هنا دابا غندير خيزو او الجزر، كل واحد واش كيسميه السمية. هنا عندي شوية ديال الزيتون مقطع، انا قطعته مزيان زيتون خضر، وهذه معلقه ديال المطيشه. وهنا غادي نشحر هذا الشيء اللي عندي كامل، هذا الحشوه اللي عندي حتى طيب ليا مزيان. وعاد غندير هنا عندي شوية ديال الشعرية ديال الرز او البرميسين، ها هي. والعطريه غنخليها حتى الاخر باش ما كتحرقش هي العطريه. انا ديما العطريه كنديرها حتى الاخر، هذا هو الطياب اللي عندي انايا، كتعجبني العطريه نديرها حتى الاخر. وهنا المسمنات اللي كيجيو غزالين كتحطوهم في الفطور زوينين دابا في رمضان، حتى الدراري كيبغيوهم. واخا الدراري ما كياكلوش الخضرة وداكشي، دابا ملي كنخلطو عليهم هكايا مع هاد كنتلفوها ليهم الخضرة مع الدجاج ما كيبقاو كياكلوها، كتجي زوينة كتعجبهم. وهنا نخليه يتشحر هادشي ديالي باش ما نطولش عليكم الفيديو اخوتي بزاف. هي دغيا هنا غندير هاد العطريه اللي عندي. غندير معكم فيديوهات قصار طوالين، ما نبغيش نطولوا عليكم بزاف. وهنا غنخلط هاد الخضرة ديالي مزيان حتى تنزل ليا. وفي الاخر غنزيد شوية واحد جوج معلقات تقريبا ديال الصوجه صافي وغنعمر. وهنا من بعد ما قرصت داك العجينة ديالي هنا حتى تسرحت ليا شوية، طلقات ليا شوية. هنا غنبدا نقرصها بحال هذا الشكل، على غنقرصها بحال المسمنات، غنطويها على 4. وهنا من بعد ما نكمل هاد العجينة اللي عندي كاملة، وغادي نجيب الحشوه ديالي وغادي نعمر معكم. وهما المسمنات ديالي دابا من بعد ما طلقوا ليا هنا كنعمرهم هاد الحشوه ديالي. هنا كنسرحهم غير شوية. غناخد شوية ديال الحشوه غنديرها الوسط ونطويهم من الجنيبات. نهز هاد الجنيب، نهز الجنيب الاخر، نلاقيهم عاوتاني، نهز الجنيب الاخر والاخر ونلاقيهم ساهلين. هنا غندير لهم واحد الزيتونه كحلة. وها هو بعد ما بديت كنعمر قبيل عمرتهم. وانتم اخوتي، وهادو هما المسمنات ديالي كيجاو تبارك الله. من بعد ما خرجتهم من الفران باقيين سخونين، كيجيو غزالين وكيجيو مقرمشين، تقرميشه غزالين باقيين سخونين. نتمنى اخوتي يعجبكم هذا الفيديو، تجربوا هاد المسمنات ان شاء الله غادي يعجبوكم. وشكرا لكم المتابعين ديالنا، شكرا لكم بزاف، شكرا على الكومونتيرات ديالكم الزوينين. ها هما كيحمرين من الفوق ومن التحت، كيجيو غزالين، راه ما قادراش نقسمهم لكم، راه سخونين بزاف باقيين سخونين. ونتمنى اخوتي يعجبوكم وتجربوهم ان شاء الله. والسلام عليكم اخوتي، فيديو اخر ان شاء الله.